السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بالجديد. اليوم ان شاء الله راح نقول لكم les salles à manger اللي معروفين عندنا في اثاث ثقه. نبداكم بهذه الفانكي اللي خرجت قوة الله يبارك، في تاعها carré خرج من اروع ما يكون. هذه فيها deux couleurs، فيها الفانكي وفيها clair، والسعر تاعها انا دايرو ب 12800. نروحو ال deuxième modèle، هذا ال deuxième modèle معروف عندنا الله يبارك، toujours في ال bois hêtre، خدمة متقونه الله يبارك، حاجة من نوع رفيع، والسعر تاعها كذا مثليه 12800. نروحو ال troisième table اللي شفتو الاولى، هذه la couleur deuxième تاعها، la couleur في ال clair ثاني كاع bois hêtre، خرجت شابه الله يبارك، والسعر تاعها يبقى هو هو 12800 واصله حتى الباب الدار. نزيدو نروحو quatrième table، هذه quatrième table اي معروفة في محل اثاث ثقه، فيها deux étages مخدومة بال 45، كرسي تاعها مخدوم كاع anti-tache، وفيها double bas، حاجة من نوع رفيع، والسعر تاعها انا دايرينو ب 12800، فيه النقل حتى باب الدار. نزيدو نروحو لكم nouveau modèle خوتي خواتاتي، من بعد ما شفتو les salles à manger اللي وريتها، ان شاء الله رايحين في ال nouveau modèle اللي خرجوا قوة الله يبارك، حاجة من نوع رفيع. خاوتنا هاهم لكم شوفوا على المباشر، كيما هذه la table هذه في ال nouveau modèle، la couleur تاعها في الفاكي كاع bois hêtre، pied تاعها carré الله يبارك. شوفوا خاوتنا finition كاملة مكموله. هذه la table في ال nouveau modèle، الكرسي تاعها اللي خدمناه كاع bois hêtre، هنا درناه بال chromé، خدمناه بال anti-tache بال mêchoir، حاجة شابه خاوتنا. وهذه la table راه فيها deux motifs تاع الكرسي، الكرسي ال motif le choix عليك، تحب هذه la couleur ولا هذه la couleur خاوتنا، و toujours la couleur في الفانكي، حاجة من نوع رفيع خاوتنا. هذا واش راكم تشوفوا كاع في ال nouveau modèle خاوتنا، والسعر تاعها انا دايرو ب 12800، فيه النقل حتى باب الدار. نزيدو نروحو لهذا ثاني في ال nouveau modèle خاوتنا، هذه pied تاعها carré، حاجة في الدير خرجت قوة الله يبارك. الكرسي تاعها شوفوا خاوتنا كاع à panneaux بال hêtre، واش تشوف la finition في l'avant تشوف ال derrière خاوتنا، شوف الله يبارك. القاعدة تاعو مخدومة ب skaï، حاجة من نوع رفيع خاوتنا، والسعر تاعها اللي دايرينو ب 12800، فيها النقل حتى باب الدار. نزيدو نروحو لهذه la table ثاني في ال nouveau modèle خاوتنا، خرجت بزاف شابه بزاف تحفة. الكرسي تاعها كاع bois hêtre، فيها design هنايا شباب بزاف، la couleur toujours في الفانكي pied carré خاوتنا. la finition ما نحكي لكمش، هذه la finition عندنا محل اثاث ثقه، الجودة جوده تستحق الثقة. خاوتنا والسعر تاعها انا دايرينو كذا مثلي 12800 واصله حتى باب الدار. نزيدو نروحو لهذه في ال huit chaises، ال huit chaises اللي خرجت قوة الله يبارك خاوتنا. الكرسي تاعها كاع capitonné بال anti-tache، شوفوا الخدمة خاوتنا متقونه الله يبارك. واش راك تشوف في الدار ولا القاعدة تاعو خدمة وحده. نروحو l'arrière تاعها، l'arrière تاعها مخدومة كاع bois hêtre، خدمة ثانية شوفوا الله يبارك في l'arrière تاعها، خدمة الاتقان ثم الاتقان خاوتنا. هذه la table اللي خرجت بزاف شابه، la couleur في الفانكي، والسعر تاعها رانا دايرينو ب 15800 واصله حتى باب الدار. نزيدو نروحو la table هذه راهي معروفة في محل اثاث ثقه، quatre chaises اللي خرجت قوة الله يبارك، فيها style l'importation. الكرسي تاعها بزاف شباب عامل لكم خاوتنا، الظهر مخدوم بال anti-tache، les pieds les encadrements كاع bois hêtre، واش تشوف في la face تشوف ال derrière، خدمة الله يبارك. هذه السعر تاعها بعد ما كانت دير 11 مليون 800 راهي 10 800 واصله حتى لباب الدار. خاوتنا واش نقول لكم، ان شاء الله يكون هذو les tables salles à manger في ال nouveau modèle يكونوا نالوا الاعجاب، وحنا ماذا بينا ان شاء الله تجونا للمحل، انتم عليكم بال partage وال tagage le maximum، وحنا في الخدمة. واش نقول لكم بهذا الكلام، كاين سلام.